حدوتة النهاردة عن أول رواية قريتها في حياتي. أول رواية قريتها في حياتي كانت رواية إني راحلة للكاتب الكبير يوسف السباعي. اشمعنى اخترت الرواية دي بالذات عشان تبقى أول رواية أقراها؟ لا، الحقيقة أنا ما اخترتهاش، هي اللي اختارتني. يعني إيه بقى هي اللي اختارتني؟ دي الحدوتة اللي أنا جاية أحكيها لكم النهاردة. أنا قاعدة بالليل في أمان الله بسمع الراديو، لقيت الراديو بيذيع فيلم. ايوه، الراديو زمان كان بيذيع افلام، يعني بالليل بقى فترة السهرة كده بيقعد يذيع فيلم عربي بيذيعوه لنا صوت بس في الراديو. انا كنت مشغلة البرنامج العام، لقيت فيه فيلم شغال في البرنامج العام اسمه اني راحلة، بطولة عماد حمدي ومديحة يسري. الفيلم كان بعنوان اني راحلة، وقالوا انها قصة ليوسف السباعي. الفيلم عجبني جدا، خصوصا ان انا في الفترة دي كنت فعلا غاوية راديو، وطول الوقت مشغله الراديو جنبي وانا قاعده بذاكر، او بمعنى اصح قاعده بسمع الراديو وانا عامله نفسي بذاكر. تاني يوم اتكلم مع واحده صاحبتي بقى، هي عارفه نفسها كويس، اول ما تسمع الفيديو ده هتعرف نفسها على طول. امبارح سمعت فيلم في الراديو عجبني جدا، كان اسمه اني راحله. فقالت لي ثانيه واحده، اسمه ايه؟ قلت لها اني راحله. قالت لي تصدقي ان احنا عندنا روايه في البيت اسمها اني راحله؟ قلت لها ايه ده، عندك روايه في البيت اسمها كده؟ طب ما تديها لي اقراها. ومن هنا كانت هذه هي اللحظة الفارقة في حياتي، اللحظة اللي صاحبتي قررت انها فيها تجيب لي رواية ان راحلة اللي هي ركنها عندهم في البيت عشان اقراها، لان انا تقريبا صعبت عليها من كتر ما حست ان انا معجبة بالفيلم قوي اللي انا سمعته في الراديو امبارح ده. تاني يوم لقيتها جايه وجايبه لي روايه اني راحله دي معاها، تقريبا انا خلصتها في نفس اليوم من كتر ما عجبتني. فضلت بعدها على مدار اسبوع كامل ما بعملش حاجه في حياتي خلاص غير ان انا قاعده بقرا في روايه اني راحله دي الصبح والظهر وبالليل. كل ما احس ان انا زهقانه اجيبها واقعد اقراها تاني، كل ما احس ان انا زهقت من المذاكره اجيبها واقعد اقراها تالت ورابع، لحد ما وصلت لمرحله ان انا فعلا بقيت حافظه الروايه صم. طيب وبعدين مش معقول بقى هكمل بقيه حياتي بقرا في نفس الروايه، لازم ادور على حاجات تانية اقراها. ايامها كنت في ثانوي، فرحت مكتبه المدرسه وطلبت منها ان انا استعير كتب من مكتبه المدرسه. بدات ادور في الرفوف بتاعه المكتبه، لقيت مجموعه روايات كتيره جدا ليوسف السباعي. قلت بس انا لقيت الكنز اللي انا كنت بدور عليه. ومن هذه اللحظات الفارقه وانا ما بطلتش قرايه لكل انواع الكتب اللي بتيجي تحت ايدي. ولذلك انا بعتبر ان روايه ان راحله دي كانت وش الخير عليا، لان هي اللي فتحت نفسي على القرايه. وعلى مدار السنين اللي بعد كده طول فتره ثانوي كنت خلصت كل روايات يوسف السباعي اللي لقيتها في المكتبه، ودخلت بقى بعدها على احسان عبد القدوس، نجيب محفوظ، طه حسين. اي روايه خلاص كانت بتقع تحت ايدي كنت خلاص باخدها اقراها، لان انا كنت دخلت في مرحله ادمان لفكره القراءه. قلم يوسف السباعي بالنسبه لي حاجه خاصه جدا، لان انا فضلت طول حياتي بعد كده اعتبره ان هو العراب، هو اللي فتح الباب، وهو اللي بقلمه الجميل حببني في فكره الكتب، حببني في الروايات، حببني في فكره ان انا اقرا اصلا. هو كاتب رومانسي جدا، هو يوسف السباعي اللي قرا له قبل كده هيبقى عارف انه اللقب الاشهر بالنسبه له انه كان بيسمى فارس الرومانسيه. رواياته كانت بتتسم بالرومانسيه الشديده، وانا في الفتره دي فعلا كنت اتسم بالرومانسيه الشديده برضو، ولذلك لقيت نفسي جوه روايات يوسف السباعي وجوه الطريقه اللي هو بيكتب بيها. ليه بحكي لكم القصه دي النهارده؟ عشان نفسي ان كل واحد فينا قرا حاجه وما عجبتوش يدور في حاجه تانية، بالتاكيد هيلاقي نوع من انواع الكتب تعجبه وتحببه في القراءه. لو انت جربت تقرا مره قبل كده وما انبسطتش او ما حسيتش انك استمتعت قوي، ما توقفش عند النقطه دي، دور على كاتب تاني، اقرا لحد مختلف، دور على نوع كتب مختلفه. القراءه مش بس روايات ومش بس ادب. لو انت جربت مره تقرا وما انبسطتش او ما خدتش النتيجه اللي انت كنت متوقعها، ولا يهمك، جرب تاني وتالت ورابع. اي كتاب ما يعجبكش سيبه ودور على كتاب يعجبك، اكيد هتلاقي في كتاب يعجبك. المهم انك تفضل تسعى وتدور وتقرا في انماط كتب مختلفه، خصوصا ان بعد ما بقى في عندنا اختراع اسمه الPDF، بقى ممكن تحمل انماط كتب مختلفه من على الانترنت وتجرب انك تقرا في حاجات منوعه، واكيد حاجه فيهم هتلمس قلبك وهتاثر فيك وهتحسسك ان هو ده النوع اللي انت حابب تقرا فيه الفتره دي. اغلب الناس اللي حبت القرايه وارتبطت بيها بدات الاول بقراءه الروايه. الروايه ميزتها العظمى في رايي انها بتشغل خيالك، بتشغل قلبك، بتشغل عقلك،
بتخلي روحك تشوف الناس بشكل مختلف. بستغرب جدا من الناس اللي بتطلع تقول انتوا ليه بتقروا روايات وبتستفيدوا ايه من الروايات دي؟ الروايات دي ملهاش اي لازمه. الحقيقه انه الروايات ليها لازمه طبعا، وعمري ابدا ما هوافق الناس اللي بتقول ان الروايه ملهاش قيمه وان احنا نقعد نقرا كتب. طبعا ان احنا نقرا كتب دي حاجه كويسه، انما الروايه بتعلمك ازاي تعذر الناس، ازاي تحس بيهم، ازاي يبقى عندك خيال في المواقف المختلفة، ازاي ان الدنيا كلها مش ابيض واسود، وان في حاجات كتير جدا ممكن تلاقيها جوه نفوس الناس وجوه قلوبهم. اتعلمت القراية عن طريق الروايات، واعتقد ان اغلب القراء في مصر وفي العالم كله اتعلموا القراية وحبوها عن طريق الروايات. اني راحلة بقى دي كانت بتحكي عن ايه؟ كانت بتحكي عن بنت هي باباها رباها بشكل صارم جدا، وكانت مؤمنة انه الانسان لازم ياخد كل القرارات في حياته بعقله وما يخليش قلبه هو اللي يتحكم في حياته. بتفضل كده لحد ما بتقرب من احمد ابن خالتها ضابط الجيش خريج الحربية. احمد ابن خالتها ده كان بيحب الجيش وكان بيحب شغله جدا، انما كان مختلف تماما عن طبيعتها. هو كان شخص رومانسي، كان بيكتب الشعر وكان مؤمن جدا باحلامه حتى وهو مقتنع ان صعب جدا تحقيقها. عايدة بطلة رواية إني راحلة لما اتعرفت على أحمد وحبته بدأ يحرك جوه قلبها وعقلها مجال جديد للتفكير هي عمرها ما فكرت فيه قبل كده. بدأ يشككها في الأفكار الأبيض والأسود اللي باباها برمجها عليها من وهي عيلة صغيرة. ورغم كل ده ورغم التأثير الكبير اللي عمله أحمد في حياتها، إلا إن هي قررت في لحظة جنون إن هي تسيب كل ده، وإنه ده لعب عيال وأنا مش ممكن هرتبط بالطريقة دي. اتجوزت شخص تاني خالص بعقلها، لأنها قررت إنها تمشي ورا عقلها زي ما باباها محفظها من وهي عيلة صغيرة. وبعدين لا مش هقول لكم وبعدين، خلاص مش هحرق باقي الرواية. انا تحت الفيديو ده هسيب لكم رابط تقدروا تحملوا منه رواية اني راحلة وتقروها وتستمتعوا بيها زي ما انا طول عمري بستمتع بيها. يا رب الرواية تعجبكم. كل واحد فيكم اكيد فاكر طبعا اول كتاب قراه في حياته. يا ريت في التعليقات تقولوا لي ايه اول كتاب قريته في حياتك. يمكن لان عمرنا ما بننسى الكتاب الاول. كل واحد فينا ممكن ينسى اي حاجة في حياته الا اول كتاب قراه، اول كتاب حببه في القراءة. اكتبوا لي في التعليقات اسم اول كتاب قريته في حياتك، اول كتاب حببك في القراءة.